أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، سيدي الوالي، السيد الوالي المنتدب، مدراء التنفيذيين لولاية الجزائر، زملاء رؤساء البلديات وأعضاء الشعب البلدي، كل الحضور، أهلا وسهلا بكم. سوف أختصر، بالك ندير بتيت بوز مور سيدي موسى. أختصر وما راحش نعاود كل تقريبا سيد الوالي نفس الإشكالات موجودة في إطار النقل أو الصحة أو غير ذلك. أنا بلدية كاليتوس سيد الوالي بلدية من أكبر بلديات العاصمة من حيث المساحة ومن حيث السكان، وتأسست غير كيما يعني في 84 ماشي كيما سيدي موسى دوك اللي نقارن يعني تأسست 84 ميزانية ضعيفة جدا، ثم زادتها ويلات العشرية السوداء. على سبيل المثال يعني في كاليتوس تحرقت 13 مدرسة ابتدائية وثانوية وكثير من الأمور، تنمية منعدمة في ذاك الوقت. إلى حد الساعة تقريبا كاين انتعاش في هذا الأمر. الميزانية كما قال خويا سيدي موسى 40 مليار تجهيز، هذا ما كان، ما عندناش ميزانية كبيرة بزاف. 40 مليار تجهيز السيد الوالي 2014 صادقنا على الميزانية، فيها 9 ملاير اسينيسمون، ريزو داسينيسمون اللي نصف حي، مش حي هذا طلايحية ولاد أحمد، النصف تاع الحي خذيناه اون شارج، نوزا كوتي 9 مليار. كذلك عندنا حي الصعادلية من أقدم أحياء الكاليتوس اللي بروغرامي في البيجي كومينال 19 مليار حتى هي ديجا خلصت الميزانية. وين راح هذه بلدية الكاليتوس؟ تشهد نموا ديموغرافيا متزايدا. شراربة على سبيل المثال الآن راهي في ليزونفيرون تاع 60,000 50,000 60,000 هابيتون. درنا الحسابات رانا موجدين دراسة هنا في الوالي، دون 5-10 ans تولي 90,000 هابيتون. نسبة الشباب تفوق 70%. زيد لها البرامج السكنية المختلفة اللي راهي تندار في بلدية الكاليتوس وسيدي موسى. دوك ندافع عليكم بصح ما راناش نستفادوا منها، نستفادوا جزء قليل جدا. سيادة الوالي، برنامج إعادة الإسكان لفخامة رئيس الجمهورية شيء واحد ما يناقش فيه، هايل، ماذا بينا نستفادوا المرة هذه. احنا بلدية كاليتوس ما دخلناش في البرامج السابقة تاع البيدونفيل اكسيتيرا، ولازم نقضيو على الظاهرة هذه باش تولي العاصمة تاعنا عاصمة محورية على مستوى الميديتراني افكتيفمون. من مليح نزيدوا الكوطا تاع السكن للبلديات، استفدنا في 5 سنين 60 سكنة فقط، والحمد لله وزعت، والحمد لله يعني في إطارها، وكاين تقارير في ذلك. هذا البرامج السكنية راح تخلق اوتوماتيكمون يعني ازدحام مروري ومشاكل أخرى دون لا داعي لذكرها. باش ما نعاودش كذلك السيد الوالي في إطار الاقتصاد في بلدية كاليتوس كاين 3 مناطق نشاط، ولكن أغلب المستفيدين ما كاش نشاط، ما ينشطوش فيه. حنا ماذا بينا نكثفوا المراقبة باش هذه المناطق هذه تحيي أولا الجباية تاع البلديات، ثم تخلق مناصب شغل للشباب. طيب في إطار التنمية كذلك السيد الوالي، احنا في 2008 درنا كتيب صغير وقدمناه للسيد الوالي ولاية الجزائر آنذاك، سميناه استدراك التنمية، وحصينا أكثر من 500 مليار باش نعاودوا نستدركوا برك التنمية، نكونوا ميم نيفو تاع التنمية باش نعاودوا نشوفوا أمور أخرى. الآن سيد الوالي حضرنا لك هنا دي فيش تكنيك، une étude تاع 160 مليار دو سنتيم، des études
فيسلي، يعني تسحق برك ندخلها اموال وننطلقوا على بركه الله. لي زاني بريسيدون تعاونونا مديريه الري ومديريه التعمير، نشكرهم بزاف باسكو عاونونا بلوس دو 50 مليار لي 5 رانا في العوده الثانيه. ماذا بينا هذا العام لو كان تزيدوا تعاونونا اكثر، سواء نجيريهم حنا كبلديه ولا لا ولايه ولا حتى لا دي تي بي الري، باش يكون بالك لي سيرفيس تكنيك تاعنا ما عندناش بزاف باش نتبعوا 300 مليار ولا 400 مليار. رغم ذلك رانا اليوم نوفمبر، رانا درنا اعلان تاع 52 صفقه، اكثر من 100 استشاره في اطار لي بروجي هذا في البلديه تاعنا. هذا كاين جهد كبير راه نقوموا به، مليح تعاوننا للمديريات باسكو عندهم بلوس دو تكنيسيان ويعرفوا خير منا هذا السؤال. سيد والي، من اسباب اعاقه التنميه المحليه عندنا هو استنفاد الوعاء العقاري للبلديه. كنت شفت في الزياره تاعك للبلديه ودرنا لك بروجيكسيون تاع سيتي يعني pour abriter les administrations publiques plus commerciales كذلك. ماذا بينا لو كان تعاوننا فيها؟ بس ما عندناش سونتر فيل في كاليتوس، عندنا بولفار كبير سي روت ناسيونال، اون ا دوموندي باش يديكلاسيوها باش نرجعوا بولفار، مي مالغري سا ما كانش، ما عندنا اوكين بنك في بلديه كاليتوس، ما عندناش لا كازورال في بلديه كاليتوس، يعني بوكو ديكيبمون باش ما نطولش بزاف. وسيلو عليك تعرف هذه الانشغالات تخص حنا. ماذا بينا هذا المشروع اللي قدمناه لك ماذا بينا تعاوننا فيه باش نجسدوه ان شاء الله. في مخطط التوجيه نبدو كما سبق وقال خونا علال رئيس بلديه سيدي موسى كيف انا في بوكو دو بروبوزيسيون سيدي. لو بيرو ديتود بورتوغي كي جا والله خدمنا مع الجامعات، جبنا اساتذه من الجامعات، صارنا نقول لك قريب شهر وحنا نخدموا نوجدوا لي بروبوزيسيون، درنا دي فيزيت سور سيت ايتترا. مي في الاخير كاين دي بروبوزيسيون حنا بروبوزيناهم وشفناهم في بلديات اخرى. بعد يجي يقول لي واد الحراش والسطاد تاع برام. جو بونس سي فري حاجه مليحه واللي تفرحنا بزاف، مي اون ا دوموندي بوكو دو شوز ريان ما يدير. اون ا بروبوزي مسيو الوالي ان شون دو كابتاج اللي يفوت 5 كيلومتر مربع. قلنا نديروها كرون جاردان الجزائريين ولي زالجيرون ما كانش وين يروحوا يحوسوا. زون دو كابتاج اللي ما نقدروا نديروا فيها والو، لا نبنيو فيها لا مي ما شافتش النور. اون ا في ميم دي زيتود مسيو الوالي، والله سي دي زالجيريان كي هابيت دون سويس، جابوا لنا داروا لنا دي زيتود عليهم مديناهم، مي مالوريزون ما شافتش النور. ماذا بينا لو كان نعاودوا نراجعوا، وحنا كاعضاء مجلس الشعبي البلدي، الاعضاء مجلس الشعبي البلدي ما حبوش يصدقوا على البدو المداوله الخامسه، على اساس اننا اون دوموندي دي ريبونس اون با يو دي ريبونس pour ce qu'on a proposé pour بلديه الكاليدوس. يعني في هذه الاقتراحات كثيره في اطار الشباب وفي اطار تحسين الاداره وفي كل المجالات حتى ما نطولش عليكم. شكرا. طيب عندنا اشكال كبير في بلديه الكاليتوس اللي راه يتعاود اشاك فوا. عندنا شاليات مسيو الوالي اللي جاو في 82 مواطنين جزائريين رحلوهم كي دار لو بروجي تاع المونيمون تاع رياض الفتح، وعطاوهم دي شالي اللي لا ديوري دو في تاعهم 5 ans. طيب كاين قانون تاع التنازل على املاك الدوله، ومشينا في باع مع مسيو الوالي ديليغي في هذا الاطار، وكاين حلول يعني اللي راهي مقترحه. بصح الاشكال الكبير هو ما الناس ما تقدرش تخلص بالقيمه الحاليه تاع القانون الجديد. كاين اللي طاحت حتى 600 مليون مسلم، والناس يعني عائلات فقيره. حنا حبينا لو كان كيما داروا في قسنطينه وفي شلف، هذه كاين ديروغاسيون من الوزاره الاولى القانون، ما نعرفش مليح كما تعرفون في مسجد الوالي، يحسبونا بالبري القديم، الناس تشري ويديروا لي بيرمي دلوتير وانتهينا من المشكل هذا نهائيا. لان الناس والله راهي تعاني، يعني ساكنه داخل كرتون. يعني كنا درنا مع مسيو الوالي ديليغي زياره السبت الماضي، رحنا دخلنا لي شالي هذو، يعني دي فوا الواحد كجزائري
عرفتش كيفاش نقولها، مي ماذا بينا هذه المعاناه تاع المواطنين ان شاء الله تعاونونا باش نخفوا عليهم ان شاء الله. كنا مدينا عده اقتراحات مسيو الوالي فيما يخص لو بلان دو سيركولاسيون اللي راه في اطار المصادقه ان شاء الله، باش فيها طرق اجتنابيه كثيره، ورانا موجدين لك بار بلون هذا مسيو الوالي، كلش راه واجب نعطوه لك. درنا عده اقتراحات ماذا بينا لو كان تؤخذ بعين الاعتبار في هذا البلان سيركولاسيون اللي درنا لك لا فاز 6 ان شاء الله باش تشوفوا على مستواكم ان شاء الله. كاين مام الى ممكن الاسراع في الطريق السيار اللي راح يربط لي دو روكات. جاء معالي الوزير انذاك وزير الاشغال العموميه واعلن على المشروع هذا، مليح لو كان نسرعوا فيه راح ينقص بزاف لونكومبلومون الى سيركيلاسيون على مستوى بلديتنا وحتى بلديات اخرى، يعني باش الناس تروح لسيدي موسى ولا البراقي ولا يجوزوا مباشره من الطريق هذا. وفي هذا الاطار كنا اقترحنا مساحات خضراء ودي جاردان بوبليك كبار اكسترا، راهم تلقاهم ان شاء الله في الدراسه، ماذا بينا لو كانت تكون اعانه في هذا الاطار. في اطار البيئه والنظافه سيد الوالي، بعد الدعوه تاعكم اللي بعثتوها لنا باش نحضروا في وزاره البيئه في لي زاتولي اللي نداروا مع الامم المتحده، والحمد لله يعني بفضل الله اولا ثم بفضلكم، واختيرت بلديه كاليتوس باش بور ابريتي لو بروجي بيلوت تاع النقاوه ورسكله النفايات. ماذا بينا تعاوننا فيه باسكو لازم لنا دي تيران ودرنا دي بروبوزيسيون ولازم لنا شويه دعم. سي ان بروجي كلي اون مان، وبروجي اللي راح يكون فيه يعني دفع كبير لعمليه النظافه، وراح ان شاء الله راح سافا سي ريبركوتي في البلديات الاخرى، وفيه خلق مناصب شغل، وفيه يعني جبايه اخرى تدخل البلديات. ماذا بينا تعاوننا فيه. درت لك بتيت اكسبوزي ان شاء الله دوك نعطيو لكم مسيو الوالي، مليح نمشيو فيه. احنا مشينا وعاوناهم، يعني عاوننا مام دي زيكسبير هذو تاع الامم المتحده وتاع وزاره البيئه، عطيناهم كل المعلومات والحمد لله ان شاء الله يشوف النور في اقرب وقت. هذا بالنسبه للتربيه والتعليم مسيو الوالي. قبل ما نعرج للتربيه والتعليم نجي نكمل مع النظافه. كان والي ولايه الجزائر الاسبق، احنا اوني جيري بار ناتكوم، الوقت يعني ديفيسيت كبير، قرر والي ولايه الجزائر ان تنسحب ناتكوم من اغلب لي سيكتور وتسيرهم البلديه، واتفقنا باش تكون قطاع يسيروا الخواص، والوالي عطى امر باش البلديه تدي ميزانيه اللي راهي تديها ناتكوم من لاطاب تاعنا تاع تبلغ حتى 9 مليار باش البلديه تدي دعم. ديناها خطره مسيو الوالي، وفي البيدجي اللي كنت نحكي لك عليه رانا حطينا 9 ملايين من 40 مليار اللي عندنا تجهيز 9 مليار اوليو. ماذا بينا تعاوننا الولايه في هذا الامر، وراسلنا مراسلات عديده باش هذا قرار تاع والي سبحان الله، ولا دعم خذيناه خطره الدعم. ماذا بينا هذا الدعم يولي لنا. حنا ديجا اون ان بتي بروبليم الحمد لله. واحد الوقت العام اللي فات كانت النظافه في بلاد كاليتوس كنا يعني ما شاء الله، مي ما قدرناش نلونسيو لي كونسيسيون هذو تاع لي بريفي باسكو نافي با دو بودجي هذاك الوقت. سنينا الدعم دركا في 2014 انا درنا 9 مليار باش العجز هذا. ماذا بينا لو كان يكون الدعم، سي نوتر ارجون. بالنسبه للتعليم عندنا بتي بروبليم ماهوش كبير على كل حال، لو كان نقدروا نحلوه. اون ايكول اللي تندار في حضره ولا في بوزريعه وسي جينيرالمون في الجيروا الفوق الارض صلبه. حنا مرجع، حنا اوني 17 متر من البحر، كاين بلايص في الكاليتوس فيها 17 متر على البحر وكلها مرجع. لو سول اللي با بون، دي فوا تسقى ليكول حتى ل 7 مليار، وسي دي زيتود ماشي البلديه اللي يدير لي تكنيك، مي الدعم اللي راه مخصاته الولايه وبيجي ديتا ما يفوتش 5 ملايين و5 ملايين. وحنا هنا يجو مال باش نعاودوا نزيدوا ندعموا هاد لي زيكول، ولا رانا ندعموا شاك فوا شاك ايكول رانا نزيدوا حنا من عندنا من البلديه نزيدوا 500 مليار
كل ما يكون بيان سور المتسع. ماذا بينا لو كان هذا يتحل وسي لونفون نديرو يا خويا نديرو ان سول بلون بور كل كاع المدارس تاعنا ونشوفوا باك ليتود دو سول والجيني سيفيل. هذا بالنسبه للتعليم. مازال عندنا يعني امور كثيره تخص في التعليم الحمد لله. بور لانستون مليح ماذا بينا كاين دي زيكول بروبوزي انا نتلقاهم ان شاء الله في اطار امور الحمايه الاجتماعيه. نعم الحمايه الاجتماعيه مسيو الولي عندنا ما على باليش ممكن كاع نخافوا على كل حال سورتو في الدراهم. عندنا معوقين في بلد الكاليتوس 96 2000 ils ont pas perçu leur indemnité ولا كيف يسموها هذه المنحه اللي راهي تجي لهم ولا واحد حب ياخذها. يعني كتبنا شحال من خطره ولا واحد حب ياخذها ودائما الناس هذوما الحق تاعهم معوق. كذلك في اطار الملفات الى اعتماد نظام الحصص المخصص لكل بلديه. قضيه الامراض المزمنه يقول لك كل شهر جيب لي 10 ملفات تاع امراض مزمنه. سبحان الله نجيب لي ربي بلديه اللي فيها 130,000 نسمه مش كيما البلديه اللي فيها 20,000 نسمه. ثم هذا الملف هذا يريح عام وهذا كاع باش الانسان يكون يعني مواطن ضعيف الدخل ولا ما عندوش دخل باش غير يدير لاكارت شفاء ولا يدير لاسيرونس تاعو سا برون اون اني ويقول لك جيب لي غير 10 ملفات. ماذا بينا لو كان مع لاداس يعاودوا يفيريفيو هذا الامر هذا. هذا تقريبا يعني كاين كثير من الامور اللي النقل ولا اللي تكلموا عليها رؤساء البلديات ما نعاودهاش. يعني ماذا بينا ليتيزات زيد الدعم وكثير من الامور اللي ذكروها خاوتي رؤساء البلديات تقريبا نتشاركوا في هذا الامر. نشكرك سيدي ولي ونعطوا الملفات اللي وجدناها اذا ممكن.